السلام عليكم. القصة ديال الفيلم كتبدا في كوريا، في سيول، مع واحد الراجل سميتو تاي. هاد تاي هذا كان سمسار وكان بركاك بزاف بزاف، ما يمكنش تخيلوا شحال بركاك. كان كيدخل للديور ديال الناس اللي كيكري ليهم، حيت في كوريا فاش كيبغي شي حد يكري كيمشي عند السمسار، كيعطيه الساروت ديال الدار اللي غيكريها وتيقول ليه هاك الساروت وريها للناس، ولا اللي بغى يكريها ديك الساعة نتفاهموا. وتاي اش كان كيدير؟ كان كيشد هاد الساروت هذا، كيدير عليه ال double وكيخلي عنده وحده، ومن بعد كيعطي وحده للكراي وكتبقى هو عنده وحده. كيبقى يمشي وقت ما كانش الكراي في الدار، هو اصلا كيحضيه، تيعرفوا امتى ما كيكونش، كيمشي كيدخل للدار كيبقشش، الا لقى شي حاجة واعرة زوينة عجباتو كياخذها، كيضرب لها واحد التصويره، كياخذها لواحد الكراج كراه وكيحطها souvenir عنده من ديك الدار اللي دخل ليها. واحد النهار كان جالس كيتغدى في المحلبه ديالهم حتى دخلت واحد البنت، كتبان بنت عادية في الاول، من بعد وهي تجي حداه وجالسه كضرب في الصوصيص وهازه تليفونها، جالسة كدير post في انستغرام وحاطه فيه التصويره ديال الشلاضه وكتقول للناس كلوا الشلاضه تصحوا وبعدوا من الماكلة ديال المحلبات راه خايبة. تا يضرو راسو تبعها حتى عرفها فين ساكنة. من بعد مشى لانستغرام وكتب سميتها، حيت طبيعة الحال عقل عليها، كتبها ودار ليها following وبقى تيقلب في تصاورها وداكشي. كتبان ليه السيدة لاباس عليها ومن الفوق زوينة بزاف وبنت الناس وظريفه وكدير الخير لا في الانسان لا في الحيوان. مهم بنت ما نقولش لكم ناضيه من كل النواحي، ولكن هو والو، بانت ليه فيها شي حاجة ما هياش. كيفاش حاطه شلاضه وكتاكل الصوصيص؟ شي حاجة تما. وقال والو، خصني نجيب خبارها ولا غادي نموت. صافي بقى تيتبعها شي 3 شهور وهو تابعها، والو. قال والو، خصني ندخل لدارها باش نعرف شنو تحت راسها، حيت الديور كيتخبى فيهم العجب. بقى تيجرب في الكودات، يجرب يجرب تاعيا، والو ما قدرش يدخل لدارها. صافي بقى عيط يتبعها. واحد الصباح تاي غيكون جالس في الخدمة ما عليه ما به، حتى غتدخل عندو صوره غتقول ليه حكا ما حكا، راني بغيت نكري الدار ديالي اللي انا ساكنة فيها، انا بغيت نتحول ومول الدار ساكن برا البلاد، وقال لي عافاكي سيري عند السمسار قول ليه يقلب على كراي يجي بلاصتك، فاش وكان تلقايه ديك الساعة انتقلي وديك الساعة نسني انا معاه. صافي هادشي اللي كاين. وتاي فرح وبقى تيقول لا لا خصني نتهدن خصني نتهدن، وهي تحط ليه فوق الطبلة، حطات ليه ديك la carte اللي كيدخلوا بها للدار، وهو عجبو الحال وما بغاش يبين ليها. ومع هو ديما كان كيتبعها كيعرفها وقتاش ما كتكونش في الدار، وفاش ما كانتش في الدار مشى كيجري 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 لدارها وحل الباب ودخل فرحان، ويلقى واحد الكريم ديال اليدين صورو خداه souvenir. ومشى دخل للطواليت ديالها، لقى البوله ديال الطواليت خاسرة وهو يصايبو، لقى لافابو خاسر حلو، جبد داكشي اللي فيه، لقى فيه شي شعر وشي عدسات. صافي شد داكشي خباه عنده souvenir حتى هو، وصوب ليها لافابو ومشى في حالاتو. وفاش رجع لدارو حل لقى صوره حاطه واحد فيديو في انستغرام، لقات مسكينه واحد القطيط في الزنقة مهرسه ليه رجلو، وهزاتو في ديك الليل داتو للسبيطار عند ال vétérinaire وداواتو ورداتو عندها للدار، وقالت لهم راه فاش يبرا انا نعطيه لشي حد يربيه، حيت انا عندي بزاف ديال الكلاب ما نقدرش نربيه وسطهم. وتاي شافها فاش كانت كتصور هذا الفيديو، حيت داك الفيديو قديم صوراتو قبل ما تجي عنده للبيرو ديالو. مهم الغد ليه تاي غادي يمشي للدار ديال صوره كيجري، حيت عارفها ما كتكونش في الصباح كتكون خارجه. غادي يدخل وشنو غيلقى؟ غادي يتصدم، غيلقى صوره مجبده فوق ال fauteuil وعرتي الدم في كل بلاصة. تاي تصدم وخرج في حالته كيجري. شوية ضرو خاطرو عليها، قال لا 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 ما يمكنش ليا نخلي ديك البنت مسكينه هكاك. ومشى عيط على واحد جوج couples كانوا باغيين يكريو شي دار، قال لهم اجي واش تبغيو نوريكم واحد الدار، وداهم ومشاو لديك الدار باش زعما يكتشفوا داكشي مجموعين. في الاخر فاش دخلوا غيلقاو ما كاين والو، ال fauteuil كان حمر حمر بالدم ما بقى فيه والو، الزربيه ولا الارض ما عرفت هي كانت حمراء ما بقى فيها والو، كلشي نقي كلشي كيشعل، l'appartement ناضيه تقول ما كان والو. تا يتخلع قال ناري هذا اللي دار هادشي في صوره غيكون شافني وغادي يصفيها ليا حتى انا. لا غد ليه الصباح تا يمشى للبيرو ديالو عادي، تا غيلقى واحد البرية حمراء فوق البيرو ديالو، غادي يحلها غيلقى فيها التصويره ديالو هو داخل الدار ديال الصورة، والتصويره ديال الصورة وهي في ديك الحالة. تاي تخلع بزاف. شوية غادي يصوني ليه التليفون ديالو، غادي يجاوب غيلقاهم مصونين من المقبرة، قالوا ليه اجي بالزربه. مشى كيجري لقى بلي شي برهوش دخل البارح في الليل وهرس الزجاج ديال القبر ديال مو وقطع التصويره ديالهم بجوج. المدير ديال ديك المقبرة غيبدا يقول لي عافاك سمح لي يا سيدي والله ما تبقى تعاود. صافي تاي خدا ديك التصويره ديالو مع مو ومشى للطوموبيل وبدا كيلصق فيها. شوية غيسمع شي وحدين كيقولوا ليه عندك عندك عندك، غيدور وجهه غتبان ليه واحد البيكوب هابطة عليه، عرفتي بواحد السرعة خيالية بحال مقطع عليها ال frein. تاي غادي يحل الطوموبيل وغادي يتلاح. فاش غيمشي يشوف شكون صايق ديك البيكوب غيلقى ما كاين حتى شي حد، بيكوب خاوية. وغيقول ليه داك اللي كان صايقها عافاك اسيدي سمح ليا راه باقي لا تقطع ليا ال frein، انا ما عرفتش كيفاش، انا راه وقفتها. مشى دخل كيشوف الكاميرات مع داك السيد اللي مكلف تما، غيلقى واحد داير راسو عساس لابس لباس ديال ال sécurité وداخل ال parking، وهو اللي دار en marche لديك الطوموبيل فاش خرج داك السيد مسكين. ولكن خسارة ما قدروش يشوفوا وجهه ما كانش باين. واحد البنت سميتها الزواقه غتمشي عند البوليس وغتقول لهم حكا ما حكا راه صاحبتي سميتها صوره راه تالفه هاد اليومين باش تلفات. البوليس غيقولوا ليها وراه صاحبتك زعما شابه، تقدر على غفلة بحال هكا تتعرف على شي حد وتمشي معاه زعما يمشيو يسافروا ولا شي حاجة، واش غتقول لك التفاصيل ديال حياتها؟ قالت لهم انا ماشي شاكه، راني مأكده بلي طرات ليها شي حاجة، ما حيتاش هي كانت صونات عليا هادي سيمانه وقالت لي راه حكا ما حكا واحد الراجل ديما كيتبعني فين ما مشيت كنشوفو، وشوفي الا تلفت ولا طرات ليا شي حاجة ولا ما بقيتش كنجاوبك في ميساجات صافي سيري علمي البوليس. وراتهم الميساجات وشحال صيفطات ليها ديال الميساجات والو كاع ما كتجاوب. ال commissaire او مشات تسول على صوره، لقاتها بلي كانت باغا تكري دارها. وفين كانت باغا تكريها؟ عند واحد السمسار سميتو تاي. مشات عنده تاي عيد يدخل للبيرو وهو يلقى البوليس الدهشر شوية هو يشد في راسو. قال لي واش كتعرف صوره؟ قال لهم انا ما كنعرفهاش، كاين بزاف ديال البنات سميتهم صوره. المهم وراوه تصويرتها، قال لهم اياه راه كانت عطاتني الساروت ديال دارها باش نقدر نكريها ليها، ولكن مازال ما كريتها ليها. قالوا ليه حكا ما حكا راه تالفه. قال لهم ايوا العجب انا ما عارف والو. قالوا ليه هو صافي عطينا عي الساروت. عطاوه الساروت ومشى. وقالوا ليه شنو كنتي كدير نهار كذا كذا، نهار اللي تلفات فيه زعما صوره؟ قال ليه شنو كنتي كدير؟ قال لهم حكا ما حكا كنت في الدار، كنت عيان وجالس في الدار كنرتاح. البوليس مشاو للدار ديال صوره وفلاوه، لقاو حوايجها بلاصتهم، كلشي بلاصتو، la carte ديالها بلاصتها، يعني كلشي في بلاصتو، حتى حاجة ما محركة. يعني السيدة هذه كاع ما خرجت من الدار بخاطرها. مشاو شافت ال commissaire او تحت ال fauteuil وتبان لها واحد القطرة ديال الدم وواحد الزغبه منتوفه من شعر صوره. صافي قالت لي عيط للشرطة العلمية، وتاي كان حاضيهم من العمارة اللي حداهم، كان طلع للسطح ديال ديك العمارة وحاضيهم شنو كيديروا، ما عرفهمش شنو لقاو. ولكن ملي بانت ليه الشرطة العلمية قال ناري القضية حماضت، وقال والله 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 حتى ناخذ حق هاد الصورة هادي، مسكينه شي حد صفاها ليها مسكينه وسماها فيا انا ما عرفت شنو درت ليه. مشى تاي فلا ال compte ديالها من الاول حتى الاخر، عرفتي بالتفاصيل الممله. هو يلقى واحد السيد داير في ال compte ديالو be with you، زعما نكون معاك، داير في ال compte ديالو هاد السمية هادي، وكان ديما كيكتب صوره شي تعاليق خايبين ما فيهم ما تشوف، كان كيتصر عليها بالعلالي. ولقى واحد ختنا سميتها الزواقه اللي هي اللي مشات déclarer بها، لقاها كتسبها وكتعايرها وكدير عليها فيديوهات، ومن الفوق فاش دخل الانستغرام ديالها لقاها لا لبس لا مكياج لا كلشي، وحتى البلايص فين كتاخذ التصاور كلشي copier coller من صوره. داكشي اللي كديرو صوره كتمشي ديرو هاد السيدة هادي. ومن الفوق كدير لايفات وكدير فيديوهات كتقول فيهم باللي صورك ما كتداويش الحيوانات، وكتاخذ دوك الفلوس وكتخسرهم على راسها. تاي مع بركاك فلا التصاور ديالها فلا الكونطات ديالها في يوتيوب وفي كلشي، وشافها فين كتصور وعرفها فين ساكنة، ومشى لديك البلاصة عرفها كتبيع واحد المنتجات. قال لها السلام اختي راني بغيت نشري عندك شي منتجات، نتلاقاو في بلاصة فلان فلانيه بعدها على دارهم. صافي السيدة خرجت مشات تلاقى به، هو طلع للدار ديالها، معاه هو خبير في الدخول على الديار، داغي حل الباب ديالها ودخل. تصدم فاش قلب في الدار ديالها، لقى عندها كرتونة عامرة بالبريات الحمرين اللي كيوصلوه من عند داك خونا اللي صفاها لصورة، ولقى عندها فوتوكوبي ديال screenshot ديال شي conversation مع داك السيد be with you اللي قلت لكم عليه. تاي صافي ضرو راسو، قال شكون هاد be with you، وهو يمشي قلب عليه. فاش قلب عليه في انستغرام عرف سميتو كانغ، والمشكلة لقى حتى هو فين ما تصورات صوره كيمشي يعاود يدير نفس التصويره في نفس البلاصة وبنفس ال pose، وديما كيكتب الصورة شي كومونتيرات ما فيهم ما يتقرا ما فيهم ما يتشاف، التصاره الخاويه وصافي. المهم تا يرجع للدار ديالو عيان شوية، ويبان له شي حد كيخبط بالباب بالجهد بحال باغي يحلو بزز منه. تاي هز هراوه وبقى واقف مورا الباب شوية، سقل داكشي. فاش طل ما بان ليه حتى شي حد، ويحل الباب بشوية، بانت ليه واحد البرية حمراء، تحنى بحال هكا باش يهزها. وهو يدفع شي حد الباب، واحد الجوج لابسين كل شي في الكحل ودايرين casque ديال الموتور، دخلوا عليه وبداو كيدابزوا معاه، بغاو يخنقوه مسكين. تاي دفع واحد فيهم حيت قصير وخفيف، دفعوا لاحو وبقى كيدابز مع الثاني، كيدابز معاه كيدابز معاه، شوية يقدر يحيد له داك ال casque اللي لابس. تخيلوا معايا شكون طلع؟ طلع كانغ، هذاك اللي داير ال compte ديال Be With You في انستغرام وديما كيعاير سورا. شافو صافي تصدم تاي، ناض شدها بجريه وسد عليهم الباب ديال l'appartement ومشى فحالو. جات عنده ال commissaire او وبانوا ليها بصح واحد الجوج جالسين كيتسلتوا دخلوا للعماره. تيقاتو، قالت ليه يلاه نشوفوا واش مازالين في l'appartement. فاش دخلت معاه l'appartement كيتصدموا، كيلقى السيد مسكين معاه هو كان كيربي النمل وكان عزيز عليه، دايرو هو عائلته. لقى داك الدار ديال النمل ديالو كلها مهدومه، بقى طايح كيبكي على النميلات ديالو. شوية وهو يدور هو يلقاو السيد كانغ شي حد معلقو من عنقو وصفاها ليه. ال commissaire او قالت ليه شوف ما تقيس حتى شي حاجة حتى تجي الشرطة العلمية باش ما تضيعش لنا البصمات. وشوية وهي تبان ليه وسط داك التراب ديال النمل، بانت ليه واحد البرية حمراء من هذوك اللي كانوا كيوصلوه. هو يبغي يهزها وهي تقول ليه قلت لك ما تقيس والو. لبست هي اللي جات وهزاتها. فاش حلاتها لقات فيها كاع الدلائل باللي هو كان في الدار ديال الصورة داك النهار فين صفاوها ليها، فاش كان كيحل الباب وفاش كان واقف لداخل وواحد الشعرة طاحت ليه تما، كلشي كان تما. شوية وهي تقول ليه واش كتعرف كانغ معرفة شخصية؟ قال ليها لا، انا اللي كنعرف هو راه هاد كانغ هادي والزواقه راه هما اللي صفاو هاد الصورة وهما اللي بغاو يصفيوها ليا حتى انايا. وهي توريه التصويره ديالو هو وكانغ معانقين، قالت لي هذا راه دليل بلي انت وياه راه صحاب من شحال هادي، يعني نتوما اللي صفيتوها الصورة. قالت ليه شوف دابا بلا ما تبقى تعيني بالهضره، غنعرفوا هادشي في ال commissariat حيت غتمشي معايا. يلاه بغات دير ليه les menottes وهو يخبطها مع الحيط وخدا la carte ديال كانغ ومشى فحالو كيجري، مشى نيشان للدار ديال كانغ. الزواقه عرفت داكشي من البوليس، نات ما ضيعاتش الفرصة، دارت live في انستغرام وقالت فيه كلشي. فاش شاف تاي ال live ومشى قلب في الدار ديال كانغ هو يلقى l'adresse ديال فين مدفونة ماماه، عرف بلي هو اللي دار هاد الفعلة هادي. مشى تاي للمقبره فين كاين الرماد ديال مو وطلب العساس، قال ليه عافاك خليني ندخل. قال ليه لا راه ما يمكنش، راه فات الوقت ديال الزيارة، صافي سير حتى الغد. تاي ما تفاكش، بقى كيطلب فيه كيطلب فيه، قال ليه يلاه سير دخل دقيقة وخرج. مشى تاي يدخل، هز داك الرماد ديال مو وشدها بواحد الجريه، تبعو العساس ساعة ما قدرش يوقفو، صافي علق بالطوموبيل ديالو وزاد. وقف حدا واحد الواد وفاش حل ديك الباطه ديال الرماد لقى فيها لداخل واحد الموس، داك الموس كان عامر بالدمايات. ولقى تاني واحد البرية حمراء اللي ديما كيصيفطها ليه هذاك اللي صفاها لصورة وكاتب ليه فيها لداخل عرفتي شنو غيوقع الا وصلوا تصاورك عند البوليس. تاي لاح داك الموس في الواد وزاد في حاله، ويمشي عند الزواقه نيشان حيت هو اصلا عارف دارها. شدها بهدلها، بقى تيضربها ومع هي كانت دايرة ال live كلشي تبان قدام الناس. قال لها انت اللي صفيتيها الصورة وبغيتي تسميها فيا. المهم بقى تيضربها وحطها في الارض وبدا كيخنق فيها. قالت لي راه غنقول لك كلشي. قال لها راه عندك دوك البريات الحمرين اللي كيوصلوني. قالت لي هذوك البريات راه ديال صوره، انا اصلا انا وصوره صحابات وغير متفقين على هذا الشيء، وهي كتصيفط ليا الفلوس في دوك البريات الحمرين حيت اصلا دوك البريات راه ديالها. هو تصدم صافي وثاق فيها فاش وراتو التصاور ديالها هي وصوره كيحتفلوا فرحانين بخير وعلى خير ناشطين. شوية هو يرد السينتا اللور، تفكر باللي واحد من هادوك اللي كانوا دخلوا عليه هجموا عليه داك الخفيف القصير، هذاك la taille ديالو بحال la taille ديال الصورة، وشم فيه واحد الريحة فايت شامها في الدار ديال الصورة، شم فيه ريحه داك اللوشن اللي خدت التصويره ديالو souvenir من الدار ديال الصورة. صافي تما فين قال واقيلا صوره هي اللي دايرة هاد الشيء كامل، دايرة هاد الفيلم كامل، وكان عنده الحق. خد صوره مشات عند ال commissaire او حيت عرفات باللي الصورة تلفات، وقالت لها راه والديا تبراو من صوره وما قالتهاش فيها زوينة. وهنا غنعرفوا بلي الفعه ديال بصح هي صوره ماشي الزواقه. وغنرجعوا للور فاش كانت الصورة مازال عايشه مع والديها، ناضت بغات تبيع ليهم الدار على قبل الفلوس وما مخبرهم والو، خدات كريديات في سيت امها وباها واختها وخلاتهم غارقين كريديات وما كتخلصش. والنقطة اللي فيضات الكاس هي فاش مشات دات خوها الصغير بغات تبيعو، ومسكين هو كان عنده تاخر عقلي. باها جرى عليها قال لها من اليوم ما انتي بنتي ما انا باك، ومشات لسيول وخدمات تما في خرجان الطريق حتى لواحد النهار واحد ال client ضربها بالزاج ومشات للسبيطار باش تداوى، وهي تنوض بحال هكا وقالت واو كان بان زوينة اليوم، ضرباتها بواحد التصويره وكان موراها واحد ال poster ديال التبرع بالدم. مشات حدا واحد الواد صافي عيات من حياتها ما بقاتش حامله راسها، قالت صافي غنتلاح. شوية وصلوها بزاف ديال ال notifications من انستغرام، فرحات، لقات الناس كيشكروا فيها وتيقولوا واو شوف شحال زوينة، ومن الفوق كديري الخير وكتبرعي بالدم، ناري انت راك واحد الانسانة ناضيه. وهي مع فيها جنون العظمة عجبها الحال، صافي قالت هذا هو ال carrière اللي غنمشي فيه، من اليوم غنولي influenceur. وبقات كتقول للناس حكا ما حكا راني عندي واحد الجمعية من شحال هادي كنداوي فيها الحيوانات وتنربيهم وتنتهلا فيهم وكنعاون حتى اليتامى. ودارت في واحد ال site كيجمعوا فيه الصدقات، دارت سميتو ال compte ديالها وبداو كيجمعوا ليها الصدقات، وصلت واحد المبلغ خيالي، ولات السيدة لاباس عليها. وبدات كتخلص الزواقه باش تبقى تعايرها في ال social media وتزيد تشهر ويديروا الدراما وتبان زعما مسكينه هي الضحية وتبقى في الناس. حتى لواحد النهار كانت كتمونطي واحد الفيديو ديالها فين دات ديك القطة اللي مهرسه ليها رجلها للسبيطار، وهي اصلا اللي كانت هرست ليها رجلها، ولكن تاي ما شافهاش ديك الساعة. فاش كانت كتمونطي الفيديو غيبان ليها تاي موراها وغي تابعها تما فين تخلعات. لا غد ليه كانت جالسة في واحد القهوة ويبان ليها نفس داك الراجل اللي في الفيديو عاوتاني تابعها. السيدة تخلعات، قالت ناري عندك يشوفني كنت كنهرس يد القطة، عندك يشوفني كنت كندفن دوك الكلاب، حيت كانت كتدي دوك الكلاب اللي كتقول للناس راني كنتهلا فيهم وكندير ليهم، كتصور بهم وكتقول لهم راه شي حد خداهم باش يربيهم، وهي لا هي كتديهم لواحد الجبيل كتصفيها ليهم وكتدفنهم تما. السيدة خافت لا يفضحها هاد السيد وما عرفتوش اصلا شنو شاف، قالت يقدر يكون شاف شي حاجة وغيفضحني. مشات شنو دارت؟ مشات للدار تعصبات، عرفتي البارطما كاملة ريبتها. صافي لا غد ليه بدات كتبعو فين ما مشى كتبعو بلا ما يعيق، ودخلت له كاع للدار ديالو، قلباتها مزيان، عرفت عليه كلشي، عرفت حتى داك الكراج اللي كان كاريه وفيه ديك ال souvenir من دوك الديور كاملين اللي دخل ليهم. المهم عرفات شكون هو من طقطق حتى السلام عليكم. عاد مشات عنده ودارت راسها غتكري الدار وعطاتو باش يدخل لدارها، حيت اصلا عارفه شنو كيدير. ومشات عند كانغ وضحكات عليه باش يعاونها في هادشي كامل اللي غدير، وقالت له الخطة شنو هي. خدات شوية من الدم ديالها وحطات قطرة تحت ال fauteuil، ومن بعد زوقات الدنيا بشي دم اصطناعي. شوفها تقول بصح، تكذب عينيك وتقول بصح، حيت كتبان بحال لا شي حد دار فيها ديك الحالة. خدات التصويرات وفاش جات قطعات النفس ديالها، شافها هو تخلع فاش خرج، عاد ناضت وجمعات كلشي، وكان كيتسناها لتحت وداها بالطوموبيل لعندو. ال commissaire او عرفات البار اللي كانت خدامه فيه صوره ومشات ليه ودوات مع واحد البنت تما كتعرفها، قالت ليها اواه واش تلفات حتى هي، راه غير العام اللي فات تلفات صاحبتها سميتها هيران، وكانت مصاحبه مع صوره الروح بالروح. ال commissaire فاش طلعت على الملف ديال القضية لقات صوره كتقول بلي هاد ران هادي ما عندهاش معاها شي علاقة، كانوا عي خدامين في نفس البلاصة، يعني كانت كتكذب عليهم. صافي تما فين شكات في صوره. تاي وصلو message على فين كاينه صوره ومشى لتما كيجري، لقى صوره كلها مضروبة وحالتها حاله، وهو يقول لها اش كاين. شوية وهي تجبد عليه موس وبقات كتضرب في راسها، شوية وهما يجيو البوليس وبقات كتغوت عاونوني عاونوني عاونوني، تاي ما فهم والو بقى عي كيسكتها. شوية وهما يجيو البوليس وبقاو كيقولوا ليه وطلق البنت راه عي كتزيد تكفسها على راسك. صافي تاي بانت ليه القضية حامضه، دفع دوك البوليس وهرب وخلاهم. داو صورة للسبيطار، وفاش دخلت للسبيطار دارت واحد ال live في انستا، بقات كتقول للناس واحد قصة من وحي الخيال لا علاقة بالواقع. صافي كاع الناس بقات فيهم، و influenceurs بداو كيبارطاجيوها وتيقولوا هادشي اللي كيوقع للعيالات بزاف الى اخره الى اخره. تاي صيفط برية لل commissaire او وقال لها شوفي انا راه كنت بركاك ودرت شحال من حاجة ودخلت للديور ديال الناس، ايه بغيتي تشدني في الحبس على هادشي مرحبا، ولكن انا راه ما درت حتى شي حاجة من داكشي اللي كتقولوا عليه. ال commissaire او دارت مع تاي ومشاو تلاقاو، قالت ليه راه لقينا واحد DNA ديال شي بنادم على كانغ، وخصنا نعرفوا واش ديال صوره، الا عرفناه ديال صوره صافي راه غيتفك القضية. هو قال ليها راه عندي الشعر ديال صوره، كنت صايبت لها واحد لافابو حيت منو الشعر ديالها. فاش داوه يديروا ليه DNA لقاوه ماشي ديال صوره، لقاوه ديال ران. بجوجهم تصدموا وقالوا اوه هاد خيتي شحال من واحد مصفياها ليه، اعوذ بالله شيطان الرجيم. صافي واتفقوا يديروا لها خطه. لا غد ليه صوره خرجت من السبيطار ومع تاي مازال ما تشد، داوها للبوليس حتى للدار. طلعت معاها ال commissaire او حتى للبارطما ديالها وقلبتها مزيان، عاد قالت لها كلشي مزيان، قالت لها الصورة صافي هي سيري. صوره دارت لقات فوق ال fauteuil ديالها كانت واحد البرية، هزتها حلاتها لقات فيها التصويره ديالها وهي حالتها حاله اللي كانت كتصيفط لتاي، وكتب ليها عليها الا بغيتي التصاور ديالك اللي بقاو عندي اجي خديهم، وصيفط ليها العنوان ديال الدار ديال كانغ. مشات هي عنده حيت اصلا عارفه الدار، وقالت ليه بحال هكا عطيني التصاور ديالي خليني نمشي في حالي، راه البوليس غيعرفوني ما كايناش غيقلبوا عليا. قال ليها جلسي جلسي بعدا ندويو، عقلتي فين كنتي كتدي دوك الكلاب لداك الجبيل ومن بعد كترجعي بلا كلاب بلا والو؟ ديما كنقول فين كتديهم هادي، واش كتعطيهم لشي حد؟ ولكن واقيلا كنتي كتصفيها ليهم. هو بقى تيجر ليها لسانها بشوية بشوية حتى قالت ليه كنصفيها ليهم وانا اللي صفيتها الكانغو كذا. المهم عاودت ليه كلشي من طقطق السلام عليكم. شوية وهي تقول ليه غنصفيها لك حتى انت، وضرباتو بالضو وكتفاتو. شوية وبدا كيضحك وهو يشوف جهة واحد الكاميرا، شافتها هي تعصبات ديال بصح وهرست ديك الكاميرا وبدات كتشنقو. شوية وهما يدخلوا عليهم البوليس وقالوا ليها اوقفي يا لاله، صافي راه عرفناك انت اللي صفيتيها لهادوك كاملين. وفي هذا الوقت هادي غنعرفوا باللي تاي قال لل commissaire او راه كاينه واحد البلاصة كانت كتدي ليها الكلاب وراه واقيلا كتصفيها ليهم تما. مشات هي تما وبداو كيحفروا لقاو شلا كلاب مساكن صفاتها ليهم. والصدمه الكبيرة فاش كانوا كيحفروا لقاو ران مدفونة حتى هي تما. صوره فاش شدوها البوليس ما عجبهاش الحال، وتاي حتى هو شدوه حيت كان كيبرقق على الناس وكيدخل للديور ديالهم بدون اذن. صورة تعصبت بزاف وهي تلاح على تاي وبقات كتبغج له في عينيه حتى سال منهم الدم بزاف باش فكوها منه البوليس. وبقات كتقول ليه بسبب هاد العينين ديال الجن خرجتي علينا، وتعصبات جاتها نوبه عصبية. صافي داوها حكموا عليها بالمؤبد، عمرها ما غتخرج مازال. وتاي عطاوه عام، وفاش خرج مشى عند ال commissaire او باش يدوي معاها. قالت ليه ياك ما صحاب لك انت كنتي ضحية، راه انت ما كنتيش ضحية ديال الصورة، انت تستاهل داكشي اللي طرا عليك باش تتعلم هاد المرة تبقى تدخل سوق راسك. واه حياتك كاملة بانيها على بنادم، واش كيدير بنادم؟ حضي راسك شوية، شنو درتي في حياتك؟ ما درتي والو. تاي اثرات فيه ومشى بحال هكا وبقى تيقول لا ضروري خصني نتبدل. شوية هو يشوف الناس كلشي كيشوف فيه وكلشي خايف منه. هنا فين غيسالي الفيلم ديالنا. يلا تهلا، الله يعاونكم.